السلام عليكم، السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم على خير وبخير. نتمنى تكونوا كلكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو هادي جيتكم ان شاء الله اليوم فيديو جديده. جيت باش غادي نحضر واحد لا صالاد للغدا، لانه فريمون كاين واحد الحراره، واحد الصهد ما نعاودش لكم عليه. ما كيقدرش الانسان ياكل المرقه ولا ياكل شي ماكله اللي هي ثقيله ولا شي حاجه. جيت غادي نحضر واحد لا سالاد بالمايونيز. كنحتاج لها كاس ديال الحليب اللي كيكون بارد جيدا. السر ديال النجاح ديال المايونيز انه الحليب يكون بارد جيدا. غادي نحتاج لها واحد الكاس ديال الزيت، وغادي نحتاج مليحه، شويه ديال البزار والحامض، وغنحتاج الجبن. تقدروا تطلعوا لا مايونيز ديالكم بهذا بالفرomاج، اولا بواحد ولا بداك الفرomاج ديال الدهن الاخر اللي كيكون هكا في القاعه ولا شي حاجه. وكما تقدروا تطلعوا بجبلي. انا غنطلعوا هذا النهار بجبلي بالجبن. كما شفتوا معايا درت معلقه عامره مزيان ديال الجبن، وغادي ندير داك الحليب ديالي هو الاول، وغادي نضيف ايضا سميتو المليحه البزار، وغادي نبقى نطلع بالزيت. تقريبا هذه الطريقه اللي هي معروفه، كيعرفوا يديروها تقريبا اغلب الناس. غادي نشارك معكم الطريقه ديال الجبن. كيجي حسن سبحان الله، كيجي حسن من الفرomاج، حيت الجبن كتكون فيه واحد الحموضه وواحد الملوحه، فما كتفرقوش نهائيا على المايونيز ديال الزنقه. غادي ندير الحامض اللي هو ضروري، خصو يكون ضروري الحامض ولا الخل في لا مايونيز ديالكم. صافي، وغادي نطرب بشكل اللي هو عادي. غنبقى نطلع فيه بشويه، انا كنطلع وانا كنضيف الزيت بشويه حتى غادي يطلع لي لا مايونيز ديالي. بالنسبه لي انا هاد النهار غادي نطلعوا بالباتور. تقدروا نتوما تطلعوا بمونيكس، تقدروا تطلعوا بداك المهراز ديال الضو اللي بغيتو. انا كنفضل نطلعوا بالباتور. علاش؟ لان بالباتور ما تيبقاش واحد ليا في مونيكس، كنبقى يعني واحده معاه بحال هكا كنديروا في هاد الزليفه. تنطلعوا بالباتور، يعني كيبقى ما تيضيعش ليا، وميم طون كيبقى لي في الزلافه. ديك الزلافه نيت كندير فيها شلاضه، وكنستغل هذاك لا مايونيز اللي كيبقى ليا في داك الزلافه. صافي هادشي اللي كاين. ولكن تقدروا تطلعوا حتى بمونيكس اولا بالمهراز ديال الضوء نتوما اللي بغيتو. وبالنسبه للمرحله الثانيه كما شفتوا معايا، لا مايونيز ملي كديروا الحليب فيه بارد، راه كما شفتوا معايا كتلقى ديك الرغوه بحال كانه لا كريم شونتي، يعني كيطلع لكم دغيا. صافي غادي نبقى ندير. واخيرا المايونيز ديالي كيطلع. فاش كنجيو نطلعوه بالطراب اليدوي ماشي بحال المونيكس، كياخذ لنا الوقت بزاف، تقريبا واحد 20 دقيقه. يعني كنطرب ونسارح الباطور، نعاود نطرب حتى كنحصلوا على واحد النتيجه اللي هي مبهره. كريمي، كيجي كريمي، كيجي بحال ديال الزنقه، نفس المذاق. فاش كديروه بالجبن كيجي ما تفرقوش على ديال الزنقه، كيجي واعر. جربوه بهذه الطريقه ما غاديش تندموا عليه. السر ديال النجاح ديال لا مايونيز انني غادي نغطيه بالفيلم اليمونتير وغنخليه يرتاح لمده ساعه في الثلاجه. باتي درت لا مايونيز ديالي في الكونجلي يرتاح، كنديرو انا في الكونجيلاتور باش كيبرد مزيان. ودرت ايضا الخضره ديالي تسلق. هنا جيت نشارك معكم لي زاستيس اللي كنستعملهم انايا في المعينات ديال الكوزينه اولا في هذا. ما عمرني ما كنجمع ليا هكا الماعن ديال الجيكس، حتى بحال هكا كنجمع واحد الماعن اللي كبارين، وكنبقى كنحك حتى يعني كنعيا يعني وكنرهق راسي. كندير واحد لاستيوس اللي هي كتهنيني وكنتهنى وكنحس براسي ديما مرتاحه، ما كنشي متعوبه. فين ما كنحس هكا كنشوف هكا الماعن ديالي توسخو تندوزهم معايا. بحال دابا مثلا انا خليت الخضره ديالي كتسلق، او ميم طون لا مايونيز ديالي صايبتو، وجيت هكا خديت واحد شويه ديال الجيكس اللي ما كيخطانيش نهائيا من الكوزينه. كناخذ هكا واحد شويه ديال الجيكس وكنبقى نحك المعينات ديالي ديما. فوق ما تنشوف الكوكوط ديالي بدات توسخ تندوز عليها بحال هكا، او الكوسرانه ديالي كيتوسخ كندوز عليها هكا. كنرتاح كنتهنى وما كنبقاش نتعب راسي، وما كندير لهمش واحد النهار، يعني ما كنخصصش ليهم واحد النهار اللي نبقى نحكهم ونعيا الى اخره. هكا كنستعمل، كنكون مرتاحه. وميم طون ديما معيناتي كيشعلوا. جربوا هاد لاستيوس هادي، ما غاديش ترهقوا نفسكم نهائيا. وميم طون معيناتكم ديما بقاو يشعلوا. بالنسبه لهذا عفوا هذا البوطاجي، او عفوا هذا اللي فين كنغسلوا المعينات، بالنسبه هو والروبيني كندير لهم شويه ديال الجيكس وشويه ديال الصابون البلدي، وكندير لهم الحامض المصير. بالنسبه للحامض المصير كنستعملوا لهذا البوطاجي، كنستعملوا لافابو عفوا، وكنستعملوا كما كنستعملوا الحمام. حتى هذوك الروبينيات ديال الحمام الحامض المصير تيعطي واحد النتيجه اللي هي هائله بزاف. جربوه ما غاديش تندموا عليه. تندوز عليهم بالحامض المصير، وكنعاودهم بجيكس والصابون البلدي، وكنعاودهم بالصابون ديال الماعن عادي هكايا والشتبه. صافي كيخرجوا كيشعلوا. ديما كيبقى لافابو ديالكم فيه واحد يعني واحد البريه وواحد الاشراقه
تيعبر على ان تيعبر على ان هذا الكوزينه ديالكم ديما كتشهل، ماشي ما كيبقاو فيه لا دوك الطبايع ولا دوك الدميعات اللي كيديرونجيو بصراحه كيديروا الوسواس. هكا كندير معاه ديما. من بعد ما غسلت لافابو ديالي غادي ندوز باش نشلل دوك المعينات اللي كما قلت لكم حكيتهم بالصابون البلدي والجيكس. ديما على مدار السنه هذه هو السيستم اللي كندير معاهم، ما كنتراقش نهائيا. وكنعاود نغسلهم يعني بالصابون ديال المعينات. كما كنشوفوا معايا النتيجه اللي هي مبهره بزاف، كيخرجوا كيشعلوا. ومن هنا كنتهنى وكنهني راسي. جربوا هاد لاستيوس هذه ونهائيا ما غتندموش عليها. فين ما تشوفوا هكا شي كاسرونه ديالكم توسخات كتحاولوا كدوزوا عليها، وهكا كتكونوا مرتاحين ديما. معيناتكم كيشعلوا صافي حبيباتي. الخضره ديالي راه غتكون تسلقات، غادي نمشي نحطها باش نوريكم شنو درت في الخضره. صافي وانتم معنا الفيديو. بالنسبه لهنايا تقدروا ديروا الخضره اللي بغيتو، يعني تقدروا ديروا مثلا لاريكو، تقدروا ديروا الميز، تقدروا ديروا جلبانه، باش كتجيكم لاصالات ديالكم مشكله وفيها بزاف ديال الالوان وبزاف ديال الخضر بزاف، يعني كتجي هكا فيها الحياه، فيها لاكل، ماشي بحال هذه اللي درت انا اليوم. بالنسبه ليا انا ما تعجبنيش الميز، ما كنحملهاش، وما كتعجبنيش حتى لاريكو بزاف. حتى جلبانه دابا اصلا دي ماشي وقتها يعني ما كايناش دابا. صافي درت غير الخضره اللي كان كيعجبني هكا ناكلو. صافي بالنسبه لهذا المايونيز ديالي راني جبته من الكونجلي، غادي نوريكم كيفاش كيكون كيفاش كيولي. كما قلت لكم في الخضره درت انا فقط خيزو الروز والبطاطا. صافي وكما شفتوا معايا هذاك المايونيز كيولي كريمي ملي تدخلوه في الثلاجه كيشد راسو مزيان. غادي نقص منه واحد شويه فواحد الزليفه، وعندي واحد العلبه ديال الطون نوعيه جيده بالزيت ديالو، ما غاديش نحيد ليه الزيت. تقدروا تحيدوا ليه الزيت الا ما بغيتوش ديك الزيت. صافي وغادي ندير الخضره، غادي ندير ديك الخضيره ديالي وغندير عليها داك الطون وغادي نحركها بشكل اللي هو عادي. انا بالنسبه ليا الذوق ديالي كنكثر ليها المايونيز بزاف. بالنسبه لكم نتوما بغيتو ديروا شويه ديروه، المهم داكشي كيبقى اذواق. من بعد ما حركت لاصالات ديالي كما شفتوا معايا هكذا كتجي، غناخذ الصحن ديال التقديم مباشره وغادي ناخذ هذا لو سيركل هذا اللي ما غاديش لو سيركل ديال الكيك راكم عارفين. ما غاديش ندير هذاك الفوقاني، غادي نقلبو باش ما غاديش يجي ملي نجي نحيدو ما يوحلش ليا تما كينات. صافي وغادي نخوي لاصالات ديالي في وسط هذاك لو سيركل. صافي وغادي نحاول نثبتها بحال اللي كندير شي طبقه ديال التشيز كيك، غادي نثبتها مزيان تشد بلاصتها. كما شفتوا معايا كتجي هائله هاد لاصالاد، مذاق خطير، كتجي واعره بزاف. صافي غادي ندهنها بداك المايونيز اللي بقى ليا من الفوق. صافي غادي نزوقها بالتقزواق اللي هو عادي بزاف. تقدروا نتوما ديروا بزاف ديال الحويجات خصوصا الا كانوا جايينكم الضياف. صافي غادي نغطيها بالفيلم اليمونتي ونديرها تبرد. وهنايا من بعد ما بردات ليا لاصالاد ديالي كنخليها كتبرد. كما كتعرفوا دابا راه الحراره بزاف. نيت من نهايه مشيت جمعت هذيك الكوزينه وصلت هذوك المعينات اللي استعملت فيهم اللي صايبت فيهم لاصالاد. صافي غادي نحل هذاك لو سيركل بسهوله، راه كتكون بردات يعني ما كيتخسر لكم ما والو. صافي كما شفتوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديالها. تقدروا تزينوها كما قلت لكم بزاف ديال الحوايج، ولكني انا درت لها تزيين بسيط بحكم انني ما جاي عندي حد يعني غناكلوها غير حنا اللي في الدار. صافي غادي نمشيو باش غادي ناكلوا لاصالاد ديالنا، وعاد غادي نرجع. ما غادي صراحه ما نصور لكم حتى شي حاجه. غادي نرجع معكم حتى العشيه باش تشوفوا شنو غادي ندير، باش نشوف شنو غادي ندير للكوتي. وها نتوما مع لا فيديو. وهنا حبيباتي راه كانت شي 8 ديال العشيه. صافي ما بقيت صورت لكم حتى شي حاجه لانه فريمون عييت هذا النهار هذا. راكم عارفين واش كيقرب يعني العواشر، وهذا الانسان كيكون عنده بزاف يعني ما يدار. صافي بالنسبه للخبز، صافي غادي نقطع الخبز. درت واحد شويه ديال الكفته بهكا بلاصوص ديال المطيشه. بالنسبه للمطيشه انايا ما كان صراحه في الكفته ما كيعجبنيش نكثر مطيشه بزاف، كيعجبني ندير واحد شويه ديال المطيشه باش كنحس بديك الكفته راه كتجي زوينه. يعني ملي كثرتو مطيشه كتغلب على الكفته ما كتبقاش يعني زوينه. او ميم طون كنختاروا شي مطيشه اللي كتكون حمراء وما كنكثرش فيها نهائيا العطريه، فقط كندير فيها الملح البزار. بالنسبه للكفته اللي كنعطرها كنجيبها من عند الجزار، ما فيها لا عطريه لا حتى شي حاجه، يعني غير اللحم مطحون فقط. عاد كنحك فيها بصيله صغيره، كندير فيها شويه ديال الكمون، شويه ديال القزبر حبوب، وكندير فيها شويه ديال البزار، شويه ديال السكينجبير، ما تكثروش السكينجبير، شويه ديال البزار، شويه ديال المليحه. وايضا كندير فيها واحد طريقه القرفه فقط. هادشي اللي كندير فيها. مشيت وكنعطرها كما قلت لكم على يدي. صافي عمرت واحد الكويس ديال اتاي، حطيت داكشي اللي كيتحط يعني بالنسبه لنا غنديروا كوتي وعشاء. صافي غادي نرجع معكم باش تشوفوها كيفاش كتجي.
بالنسبه للكفته ديالي راه كطيب، راه كتجي رائعه بزاف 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 بهذه الطريقه هذه. ما كتجيش فيها ديك قوه العطريه، كنا كثرتوا فيها العطريه كتغلبوا على المذاق ديال الكفته. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، والا عجبتكم هذا الفيديو هذه ما تنساونيش من الاشتراكات ديالكم ومن لي لايك ديالكم، وعلاش لا البارطاج مع الاحباب ومع العائله. دمتم في رعايه الله، الى فيديو قادم ان شاء الله، تبقوا على خير والى فيديوهات قادمه ان شاء الله. السلام عليكم.